حبابنا لكم تشوفوا فينا، على سلامتكم، مرحبا بكم في عدد جديد من الكاميرا الخفيه، ردوا بالكم saison 2. عندنا قصة واعره. Trop compliqué كيما نقولوا. هما ماشي حاجة سهلة هذه. بنات الناس لعبه دوكا. دائما المرأة هي الضحية. المجتمع تاعنا ما يرحمش. حب الصيد. مدام درت عفسه كبيرة. باكني ترعد. عندي deux lions. صراحة مليحة بين الزوج والزوجة. كنا عارف حكاية نتزوج بيه، انت مهبول. قول لك انا يطلقني باش يفسخ الفاتحة. Parce que راك تعرف قدام 40 مليون جزائري. بومبا. والله العظيم راكي خارجه من ناحية هذه ما كي غرك الشيطان ما عند عليا عندك قلب. انا شنو شنو ندير؟ حرب نواتها حرب نواتها. نضربك بهذا اللوجه. راح يسبق قربه. نوضي. شوف كنت تحب تكسر. شوف ياخذوا بزاف. انا ناكلك همبرجر قالوا هناك خويا. انا دوك نقسمك على 40 ولا على بالك. ما تعرفش 40. انا انت ما تعرفش، ما نقسمك على 50. S'il vous plaît. C'est bon. دير لي caméra cachée. ردوا بالكم ردوا بالكم ها. بالكم ايه. هلا.